عليكم كثير المشاهدين، لاباس عليكم كثير من الصحة. شكرا لكم وشكرا على ال commentaire اللي كتكتبوا ليا. دابا راني جيت معكم نصاوب معكم واحد الانتيقين صغيورين. مع عندنا دابا واحد البيفي مالح شديناه، ودابا بغيت نشارك معكم كاع المراحل. الحويجات اللي كنديرهم معكم ما غنديرهمش، الحويجات اللي ما دايرهمش غنديرهم معكم. يلا تابعوني في المقادير. هنا عندي شوية ديال ال saumon، يعني على حسب. هنايا عندي واحد 100 غرام تقريبا، 100 غرام 200 غرام، ما عرفتش انا الغرامات ما كنعرفش، المهم كناخذ عيني ميزاني. هنا عندي البورو مشحر، هنا عندي شوية الفرماج، هنا شوية الملح والابزار، هنا واحد جوج معلقات ديال الطحين، هنا كاس ديال la crème fraîche، وسطات البيضات. هادشي اللي غيكون فيهم. دابا حتى انا لقيت واحد البيضة الصباح فيها الدم، سبحان الله لقيتها عامله دابا كتعزل فيها باش ما تخسرش ليا الصباح. درتو خسر ليا وراجع. مزيانين. غندير ال saumon، غندير هاد الفرماج كنبقى نديرو هكايا. طرف تاع الفرماج على حسب الكمية اللي عندكم. هنا ندير البورو، هنا غندير الملحة، هنا جوج معالق ديال الطحين، هنا كاس ديال la crème fraîche. La crème خاتره صافي. دابا غنطحنهم تيطحنوا ينسجموا مع بعضياتهم ونرجع معاكم. انا عندي هاد ال moule هذا فيهم هادو صغيورين، شفتوهم كيكونوا هكايا خاويين باش غندير فيهم الفرماج وال saumon. كنبغيهم ديال السيليكون هكايا كيجيو، وغنعمر عليهم الماء باش ما باش يطيبوا في حمام مريم. كنديرها شوية هكايا هكا، غنستمر معاهم هكايا تيكملوا. كيتنفخوا كيتنفخوا، كيتنفخوش بزاف، ماشي بحال الكيك، غير شوية وصافي. اللي كيبدا يطيبوا كيطلعوا، ولكن من بعد كيرجعوا بحال هكا. نعمرهم كاملين. عندنا بزاف باقا تاع الخدمة عندنا، كيف تنسى يلاه باقي غاديين بشوية بشوية ان شاء الله. كلشي عندنا كمية كبيرة ديال، عندنا جوج ديال ال commande، لا جوج ديال ال commande. الجمعة والسبت واش غندير؟ الحمد لله ربي ميسر، الحمد لله ميسر الامور. هكا دابا حتى كيطيبوا غتخوى هادي، نرجع نعمرها تاني حيت عندي راه غير وحده من هادو. هما غير كيطيبوا ما كياخذوش حتى 10 ديال الدقائق ديال الطياب. خاص الفران يكون سخون، كنشعل عليهم من الفوق ومن التحت. شفتها خاوية شوية معاهم كنخوي كيهبطوا، عاد كيهبطوا. شفتوا حيت معنا حاوله وليت ما بقيتش كنشوف مزيان. دابا غنعمر عليها الماء هنايا، ندير عليها الماء نديرها طيب. بغيت نوريهم الماء باش كاين اللي ما كيفهمنيش نوريه الماء. ها نديرهم في حمام مريم بحال هكايا. صافي غنديرهم يطيبوا ونرجع معاكم، ونعاود ثاني نخويهم، ونعاود ثاني نكمل الكمية اللي باقا عندي، ونتلاقاو ان شاء الله، نتلاقاو في التزيين ديالهم. انا رجعت معاكم. هما شفتهم بعد ما طابوا لي نطيغين كنحيدهم، كيجيو بحال هكا خاويين. هاد البلايص هما باش غنعمرهم بالفرماج وال saumon، يعني غندير لهم ال saumon شوية الفوق وهنا شوية ديال الفرماج باش كيجيو هكايا صغيورين. وغندير لهم شوية les toasts، غندير لهم les toasts من التحت باش كيشدوا. صافي دابا هو وجههم كان هكا علاش طاب، ولكن انا غنبغيتهم هكايا باش نعمرهم بالفرماج وندير لهم شوية ال saumon باش كيجيو زوينين. تابعوني ملي نزينهم نرجع معاكم. انا رجعت معاكم باش نوريكم هذوك الطرطيات، هادو les salades طاليان كيجيو بحال هكايا. هنا عندي الجبن شديتو قطعتو او موزاريلا اللي عندكم، الا كانت عندكم موزاريلا ديروها. انا بغيت هاد الجبن هذا حيت طريق قطعتو بالقطاعه هكايا. راني مشاركة معاكم شحال من خطره. كيجي زوين، هو احسن من موزاريلا. هنايا عندي شوية القرعة شويته وشوية خيزو حتى هو شويته. هنايا عندي بارميزون هنا مطحون غنديرو فوق منها. هنا عندي هاد la sauce هي اللي غتمشي غنديرو فوق منها باش تجي كحلة. هنا عندي مطيشه شديتها وطيبتها في الخل basilic، شديتها وطيبتها في هاد الخل هذا، غير قليتها شوية باش كتعطي هاد اللوين هكا كتولي هكا كحلة. ورينا الخل basilic. ها هو وريتو ليهم. شديتيه صافي. وهاد la sauce هادي غتمشي مع نترافقهم les salades، كنخويها فوق منها نتوما غتشوفوا. هنا غنجي هنايا غندير واحد الوريقه ديال، انا درت هاد الوريقه هادي ديال حب رشاد. هنا غندير الجبن، هنا غنشدو غنخوي عليه هادي هكايا، غندير فوق منه هاد المطيشه بحال هكايا. غنجي هنا وغندير شوية بارميزون بحال هكايا صافي، كتجي بحال هكا شفتوا كتجي هكايا. غنعاود معكم ثاني واحدة اخرى. ندير هنايا شوية القرعة، شوية خيزو، هنا غندير هاد الجبن نشدو غندير فوق منه شوية من هاد la sauce هادي هكايا. هنا غنجي ناخذ مطيشه، هنا غنشدو فوق منها هاد شوية ديال البارميزون ونديرو فوق منها هكايا. صافي هادو غيمشيو بحال هكايا، ندير لهم هكايا العبيدات. نعاود معكم الثالثة كيتهزوا بحال هكايا. نعاود معكم واحدة اخرى. هنا غنشد خيزو ثبتوهم باش ما يطيحوش هكايا. هنا كنجيب هاد لاصوص نديرو فوق منهم هكايا صافي. كنجيب مطيشه كنجيب فوق منهم هذا نديرها فوق منهم هكايا. صافي كنشد هكايا صافي بحال هكايا. انا غادي نوريكم الشكل النهائي ديالها ونرجع معكم نصاوب معكم وحدين اخرين ثاني الشكل اخر. انا جيت معكم الشكل الثاني. هنا عندي شوية l'avocat، هنا عندي côte palmier، هنا عندي مطيشه cerises مقطع رقيقه، هنا عندي ال crevettes grises شديتو سلقتو بشوية الماء والملحه غير غلا وحيدتو ومسحتو باش ما يبقاش فيه الماء صافي. وهذا ربيع هذا وصافي. هنايا كنشد كندير شوية l'avocat، واحد جوج طريفات ديال l'avocat هكايا، كندير جوج ديال côte palmier هكا. كنجي هنا كنشد هذه كنخشيها هنا هاد الكروفيطه، كنجيب واحد الطريف تاع مطيشه كنديرو هنا باش كيعطيني هذاك اللوين. كنجيب هذا ديال حباس ديال حبرشه ديال حبرشه، كنجي هنا كندير لها الكويطات. la sauce ما غنديرها حتى تنمشيو ليا عندهم حتى كنبغيو نسربيوهم عاد كنديروا لهم la sauce باش ما كيفزقوش ليا. هذه غير الورقة شديتها باش تسمحوا لي راني قبيلة ما قلت لكمش حتى على الاخرى، غير la pâte brisée اللي درت فيها هذه، اللي درت فيها هذه la pâte brisée، يعني شديتهم ودرتهم انا صغيورين، واللي بغى يديرهم ب les toasts يديرهم. المهم انا درتهم بهذا، درتهم ب la pâte brisée حيت ما شرحت لكمش قبيلة سمحوا لي بزاف، ودرتهم وهنا باش كيجيو هذا. وهادو شديت غير الورقة، شديت الورقة ودرتها حتى هي في ال moule حتى ولات هكا تحمرت صافي، هي باش درتهم. وما غاديش وكتمسحوا الخص مزيان باش ما تفزق لكمش، وتفزقوا وتمسحوا هذا اي حاجة درتوها تمسحوها باش ما تفزق لكمش الورقة. وحيت انا دابا غادي نديهم، وانتم الا كنتو في دار ديروهم تتبقاو تقدموهم عاد تحطوهم باش ما كتفزقش لكم هذيك الورقة. انا مسحتهم مزيان. دابا انا كنجيب شوية مطيشه، كنجيب شوية الوريقات ديال حب رشاد، انا راه غارسه حب رشاد باش غندير لكم عليهم شي فيديو الفوق في السطح صافي. هانتوما هما كي كيجيو ولا مبادر. انا غادي نبقى نكملهم هكا حتى نكملهم. كنبقاو نديرو شوية l'avocat، شوية دابا الناس كنبقى نوريهم كيقولك شاركي معنا اي حاجة، اللي كتقول لك راه كتجيها غالية. بحال دابا هادو راه يمكن لك تعمريهم غير بالخضره، يعني الخضرة sautée يمكن لك تعمريهم بها، ديري خيزو، القرعة، يعني شوية اللوبيا، يعني هكا كتقطعيهم رقيقين وديريهم المايونيز وديري لهم شوية الخس وتعمريهم، وكيجيو حتى هما راقيين ويجيو زوينين. يعني الناس اللي غايقول لك راه جاوني غاليين ولا شي حاجة، راه مازال غنعطيكم ان شاء الله وصفات بهادو رخاصين، يعني باش يكون الناس في متناول الجميع في كلشي، باش ما يجيش. هي بصح هاد الكروفيت شوية غالي وهذا، ولكن على حسب ال commande اللي كيطلبوا ليا الناس، فهمت؟ انا كنوريكم غير اللي حسب ال commande. ما درتش الكويغطات، نسيت. ضروري غندير لهم كويغطات باش يبقاو شادين الفورمة ديالهم زوينة. صافي هكا غنستمر تنكمل ونرجع معكم. ملي نقدمهم غادي نرجع معكم نوريكم ندير لهم la sauce، غنرجع معكم.